Dans cet exercice, on a une désintégration du noyau pair polonium. Le polonium se désintègre en un noyau plomb. إذا بتتحول نويو بولونيوم اللي هي ايزوتوب 84 للبولونيوم بتحول لبلوم مع بارتيكول الفا. طبعا كل ديزانتيغراسيون برافقها اما الفا او بيتا مو او بيتا بلس. نحن هلا قدام تيب دو ديزانتيغراسيون الفا. اول سؤال كونتون par nucléide. شو يعني نوكليد؟ Le nucléide هو l'ensemble de noyaux caractérisé par le nombre de protons et le nombre de neutrons. Le symbole d'un nucléide هو XZA. Ça suffit. Deuxièmement, une particule alpha est éjectée entre deux plaques P et N. إذا في عندي particule alpha دخلت بين اثنين plaques P و N وهال P و N هن chargées P positivement و N négativement. ماشي؟ Cette expérience montre que la particule alpha est attirée par l'une de ces plaques. وجدنا بانه لما عملنا التجربه هيدي البارتيكل الفا لما مرقت بين اثنين بلاك بي وان انحرفت بيناتهم. طيب استنتج بانه هالبارتيكل الفا هي بوسيد ان شارج انه طالما بويسكي لا بارتيكل الفا ديفي انتر لي بلاك لانها انحرفت معناتها عندها شارج الكتريك. اذا كوم الفا اي ديفيي سو كي انديك كو سيت بارتيكل اي شارجي الكتريكمون. طيب السؤال الثاني بيقول لي لوين طيب مين البلاك اللي هي اتير الفا؟ لانه كونها الفا هي نويو ونويو دائما بتكون بوزيتيف كونها بقلبها بروتون ونيوترون معناتها هالبارتيكول الفا انحرفت نحو مين؟ نحو الان. ليش؟ لانه البلاك ان هي بلاك نيجاتيف والنيجاتيف هو اتير لا شارج بوزيتيف. هيدا البارتي بي بالكيسيون 2. الكيسيون 3 بيقول l'émission de la particule alpha est parfois accompagnée de l'émission de rayonnement gamma. في اغلب الاحيان بنلاقي انه الديزانتيغراسيون بيصير مع البارتيكول بيصير في ريونمون يعني اشعاع جاما. طيب لشو بيرجع الاشعاع جاما؟ اول شيء اون ريزون دي كوا اي ليميسيون جاما، باي سبب طلع جاما؟ لو نويو فيس بي بي، ما نحن قلنا انه البي او تحول لبي بي زائد الفا. اذا هالبي بي هيدا هالنويو فيس هيدي بتخلق اكسيتي، احيانا بتخلق اكسيتي. طالما خلقت بايتا اكسيتي معناتها لازم اون سي ديزيكسيتون، هي عم بتحرر من هالاكسيد انرجي اللي عندها. شو معنات ايتا اكسيتي؟ معناتها في عندها اكسيد انرجي، فائض بالطاقه. هي عم بتحرر من الفائض بالطاقه لترجع الايتا فوندامونتال. سو نويو فيس ليبير ان ريومون جاما. اذا هذا هو الجاما. دو فيان اذا لو ريومون جاما؟ le rayonnement gamma du noyau fils excité. À l'état excité, en se désexcitant, libère gamma. طيب بيقول لكم لشو عم نستعمل donner le nom d'une technique médicale qui utilise le rayonnement gamma. احيانا جاما بنستعمله ببعض المعالجات الطبيه وبعض التشخيصات الطبيه. يعطيني تكنيك ميديكال كي يوتيليز جاما. بنقول له في عندنا في ثلاث مجالات للاستعمالات الطبيه بالريومون جاما، في اما الراديوثيرابي او السنتيغرافي او التوموغرافي. Quatrièmement, écrire le symbole de la particule alpha. Alpha هي He2 4، هي noyau hélium He2 4. Écrire l'équation de la désintégration du polonium. هذا البولونيوم اللي هي noyau pair. ماشي؟ هي عم تعمل ديزانتيغراسيون لبي بي. جيب لي الزد والا. طبعا لحد هلا الزد والا مش معروفين. بنطبق الوادي السودي اللي هن مره الفو اكرير. انتبهوا، الفو اكرير الوادي دي كونسيرفاسيون دي نومبر دو ماس هون النومبر دو ماس. فوالا هون كثير من الطلاب بيخطئوا بيعملوا بيبدلوهم. هون بيحطوا تحت النومبر دو ماس فوق النومبر دو شارج. لا، عندنا هون 210 ايجال ا بلس 4 بيطلع الا ايجال 206. فوالا. وال 82 ايجال زد بلس 2 بيطلع زد ايجال 80. هيدي الوا دي كونسيرفاسيون دي نومبر دو شارج. فاذا صار فيني اكتب الايكواسيون بي او ايجال بي بي بلس الفا. البي بي هي زد هون 80 والا هي 206. بالسؤال اللي بعده بيقول لي déduire en joule l'énergie libérée par la désintégration هون partie C. déterminer en joule l'énergie libérée par la désintégration d'un noyau de polonium. وحده بس، بولونيوم وحده. يقولوا له البولونيوم عندها ماس ام قبل، معنى اياها بدوني فوالا ام بي او معنى اياها. هلا بعد الديزانتيغراسيون صار في عندي بي بي والفا. الجاما قولوا الماس تبعتها زيرو. البي بي والالفا الماس تبعتهم مجموعهم اقل من البي او، اقل من البي او. اذا في عندي هون فرق بالماس بين قبل وبعد. فرق الماس هون هو بيألف الانرجي ليبري. نعمل لهم كالكول.
énergie libérée par un noyau PO تساوي MPO حي هون موان ماس للبي بي والالفا. بس انتبهوا هون اعطيني هو الماس باليو، المفروض تكون الماس بالكيلوغرام، المفروض تكون الماس بالكيلوغرام اضربها بسي كاري، والسي هي 3 فا دي 108 احي هون سي 3 فا دي 108. فالمفروض شو اعمل انا؟ من بعد ما اعمل كالكول لهولي باليو بيطلع معي تنقيصهم هون هو 0.0069. هذا شو يو؟ بحول اليو لكيلوغرام. ليه؟ لانه كل 1 يو ايجال 1.66 هو عاطينا اياه هون كمان. فبيطلع معي انا هون تحويل صار بالكيلوغرام الديفو دو ماس هيدا فوا 3 فا دي 108 او كاري. ما ننسى او كاري، ما ننسى او كاري. بيطلع معي الجواب هون 1.03 فا دي 12 جول. انتبهوا هالانرجي ليبري بار كوا؟ بار ان نويو وحده بس ان نويو بي او. طيب بالسؤال اللي بعده هون بيقول لي ديدوير اون جول l'énergie libérée par la désintégration d'une masse M de polonium. يعني عندي كمية كبيرة من البولونيوم مش نوية واحدة. فجيب لي الانرجي ليبري بار سيت ماس. المفروض شو نعمل هون؟ المفروض نجيب النمبر دو نويو الموجودين بقلب هالماس هيدي الكبيرة. il faut chercher le nombre de نويو. فشو بعمل؟ كيف بجيب النمبر دو نويو؟ بقسم الماس اللي معي اياها على الماس لكل نويو. الماس لكل نويو هي بدهم هون مثل ما شفناها قبل 209 هيدي الماس للبولونيوم. فاذا قسمت انا الماس ام للبولونيوم اللي عاطيني اياه هو على الماس لكل نويو بيطلع معي عددهم 10 بيسونس 12. هون اذا بس بيطلع معي عددهم لنويو. اذا كل نويو بتعطيني هالانرجي اللي انا جبتها قبل شوي 1.03 كل نويو بتعطيني هالقد. اذا النمبر ان قد بيعطيني ان فوا او بي بيطلع 10 بيسونس 12 فوا لينرجي ليبري بار ان سول نويو بيطلع 1.03 جول. نختزل هون 12 بيصير 1. اخر سؤال بيقول لي جيب لي الانرجي ليبري اباري سو دو فورم. هالانرجي ليبري بتظهر بشكلين. دوني لو نون دو سي فورم. له هالشكلين هن هالدو فورم هن هون. الالفا بتخلق عندها انرجي سينيتيك وفي عندي ريون جاما. هلا طبعا البي بي بتخلق عندها انرجي سينيتيك بس تقريبا زيرو حد الالفا بتطلع انرجي سينيتيك كثير كبيره حد البي بي. فالانرجي ليبري اباري سو فورم d'energie cinétique chez la particule alpha ou énergie rayonnante chez le rayonnement gamma. C'est tout l'exercice à traiter.